غادي نتكلموا ونخلوه يخدم ونتكلموا فانيك. لازم فانيك الحاج محمد روراوة يكون متفطن. المجموعة اللي في staff technique، منصوري، نغيز، هذو ناس هما اللي يعطوا الخطة ويعطوا التشكيلة للصحافة تاع الهداف، قناة الهداف. البارح شنا بوحنيكه mais قال لهم الصحافة لا يفهمك على باله، حتى حنا وهنا وعلى بالنا شتا كاين في الفريق الوطني. تسريب الاخبار من طرف منصوري ونغيز، هذو الناس لازم يوخروا، هذو لم يخدموا لبعض الاشخاص، لم يحطموا في الفريق الوطني الجزائري. هذو الناس هم يخدموا الاشخاص، لم يحطموا في الفريق الوطني الجزائري. هذه هي ناس مشاو باغيين الفريق الوطني، شافوا بوقراجه، شافوا منا، خافوا على المناصب تاعهم في الفريق الوطني الجزائري، راهم يحطموا في الفريق الوطني الجزائري. في طول الحاج محمد روراوة يوخر، بوقرة يوخر، يبقاو هما. الناس تعرف هذه. حنا ما نجموش نتكلموا على الماتش تاع السينيغال، الماتش تاع السينيغال رانا نهضروا ونعاودوا نقولوا ليق دماء جديدة، ليق سليماني يريح، نشوفوا بونجاح، نشوفوا هني ولا غزال، نشوفوا ابراهيمي، نشوفوا لعابه وجوه جدد، ونقارعوا نلقاو زيمبابوي مع تونس. ان شاء الله بربي زيمبابوي تربح وحنا نفوزوا، وان شاء الله بربي تبقى في الحساب، بالك المنتهني هو يكاليفينا ان شاء الله بربي. بصح شتي لازم تغيير في staff technique. staff technique شايف الظلم وساكت، خاطر علاه ذاك السكات تاعو راه يخدم الناس لما يحطموا في الفريق الوطني الجزائري. على ذيك رانا نقولوا باللي هادو لازم يتغيروا. هادو كي شافوا بوقرة صايك ولاو يعطوا في الخطة، يمدوا في الاسماوات. حتى كي الصحافة تسمع قدام بيومين قبل، حنا البرازيل وما كاش هذه الخطة. تعطي الخطة، بعتوا الخطة لنيجيريا، بعتوا الخطة وسربتوا الليستة لزيمبابوي. زيمبابوي دخلت direct تلعب من جد بالخيثر. عطيتوا الخطة لتونس باللي مفتاح مستوى تاعو محدود، تفطنوا لها اللاعبين، وشنا 6 تاع الجواره قعدوا يعاونوا في مفتاح. هادو المحللين لا يقول لك باللي مفتاح اكتسبنا مفتاح 6 تاع الناس قاعدة تعاون فيها. سي محمد نهضروا الحق، هذا حق، هذه مش انا نكذبوا، رانا نقولوا الصح. راه ال partie تفرجوا وشوفوا، ولا mais يقضبها المساكني شحال من واحد يكوفري من جهة مفتاح. على ذيك مفتاح ما بقاش العيب تاعو. والحارس تاع عسلان اللي ما بغاوش يتكلموا على البنت اللي تخلاه، ماندي دار غلطه مستعرفين، غلام دار غلطه اللي تبقى له في التاريخ مستعرفين. بصح الحارس نعرف، انا كنت gardien، نعرف باللي البالون كي تكون من جهة la ligne تاع ال corner وتكون قريبه لي نبلع الباره تاعي هنا، الباره هي اللي انا نبلع الباره هنا، نوقف هنا. عسله كان هنا، البالون فاتت منه، غلطه مشارك فيها عسله. على هذيك شحال من خطره كنتو تنتقدوا، هو كان خارج شوية، شحال من خطره كنتو تنتقدوا مبولحي كيف ما يخرجش. مبولحي انسان الحارس الرزين اللي ما يتقلقش في الخرجه تاعو، كي يتقلق اللي يقرا البالون في السماء، يقضبها ما يقضبهاش يقعد في بلاصته. حنا شلنا المساكني مازال ما دارش ال retrait، عسله خارج، ال ballon dévié دخلت، ال ballon dévié دخلت وعسله خارج قدام المساكني يدير retrait. شو الغلطاوي؟ وشنا وسكتوا. علاه مصلحة الفريق الوطني الجزائري. كاين الناس قالوا لي كيف غلام كيف ما تنتقدش، هذا الوقت ماشي تاع انتقاد. انت راك في حرب، راك تيري على العدو، تولي تضحك على صاحبك تقول له حزم صباطك، يا غادي تشوف بلي يتيري غادي تقول له لا لا حبس حبس، سقم صباطك سقم صباطك وهي من بعد تيري. والله غالب ما ننتقدوش دروك هادو اللعابه، اللعابه اللي ما ننتقدوش نقولوا نتوما راكم تجيو بلا قلب، راكم تجيو في طوع الدراهم هنا في الجزائر. نتوما راكم قاعدين في الكراسات تدو في الدراهم، نتوما وليتو تضربوا على المناصب باش تدو الدراهم. درتو مناصب رواحكم في les équipes، جبتوا les présidents، راكم تضربوا، قعدتوا في دوك الكراسة راكم تضربوا باش تزيدوا تقلبوا الاتحاديه. راكم عارفين شكاين باش تزيدوا تدوا الاتحادية وتحطموا ال sport وتدوا الدراهم. باغيين المناصب بالاسماوات تاعكم، تعاودوا تحيوا الاسماوات تاعكم بعد ما مات الاسماوات تاعكم، ماتوا لولا هذا القنوات العاهرات اللي جابوكم بينوكم، راكم ترقصوا فيهم، راكم ترقصوا فيهم، راكم تغنوا، اللي يغني يغني واللي يرقص يرقص. حنا شلنا 2015 mais ربحنا السينيغال، شلنا بوحنيكا بالشيخ طفطف يحلوا في المقابلة، يحلوا على السينيغال، قالوا له كان السينيغال لعبت كيما راكو بلعت الرول ودارت deux blocs، والله ما مركوا لهم، والله ما يمركوا لهم. نساو رواحهم وجاو لابسين غير الكحل، قمايج كحلين، كوستيمات كحلين، حازنين. هات علاه قاعدوا يقارعوا للجزائر تخسر. ان شاء الله بربي قدره الهيه تتحقق شانا باغي في قلوبنا. شوف شنو نهدر، صح لو كانت تتحقق تشوفوا الرد كي داير. وهذا الفريق خاصة فوز برك، فوز يرد له الثقة، الثقة تاع الفوز راحت في اللعب، راحت الثقة، راحت لهم فترة، راهم في فترة فراغ اللي قال لهم فوز واحد برك. لو كان نفوزوا ونتأهلوا إلى ال finale، عقلوا على كلامي، أنا نلعب بالون ونتكلم عن البالون مليح مانيش غلط. لو كان نفوزوا وفات فينا تأهلنا للدور الثاني، والله لا ال finale، راني عارف روحي راني نهدر. لو كان نفوزوا ويفوز واحد الى ال finale، خاطر ما نديش على ماتش قال لهم تكتلات، راهم تقول الزلزلة ديك صايد الموتات، يشوي ويقول لك الزلزلة صايد الموتات الطيارات الشيطان. حنا كاع كيما هكا نتمناو الخير لبلادنا، كي يكون الخير كاين في بلادنا. الفريق الوطني من بعد شبعه، الفريق الوطني شبعه. لوش نتوما جيتو تدو الدراهم؟ ما جاوش يدو الدراهم، جاو يلعبوا للجزائر. الدراهم يدوهم في الفرق تاعهم. تا محرز في السيمانة طيحت له 3 مليار في السيمانة. بن ناصر عنده مليار من شهر لشهر بالدراهم الجزائريين. بن طالب يدي، كاع الناس تدي الدراهم في les équipes تاعهم. بصح نتوما هنا راكم تدو هنا في الجزائر وتحطموا في الجزائر، تدو هنا في الجزائر وما نتوما عطيتوش الحلول. كيما ماجر mais قالوا له عطينا الحل، قال لهم لا، هو يدي 35 مليون من شهر لشهر من دراهم الجزائر. راك تشوف وين؟ وداير لنا فارض علينا اريد بالسيف، دايرة هنايا اريد فارضها، وقطريين فارضين عليهم ما يديروش اعلام الجزائر موراهم. قنوات جزائرية يتكلموا على الفريق الوطني الجزائري بصح ما يديروش اعلام الجزائر. تكلم تقول له حطم ال sport بصح بالك دير اعلام الجزائر، وحنا رانا نتكلموا فيها. لازم اعلام الجزائر في كل بيت، لازم اعلام الجزائر في كل اذاعة. في طول الغريان الصغير طالع على اعلام بلاده، يطلع على الاعلام تاع بلاده. هذه هي. والتحيه الجزائر، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، المجد والخلود لشهدائنا الابرار تاع واجب الوطني الجزائري. والتحيه الجزائر، والتحيه الجيش الوطني الشعبي. ورانا نساندو في الفريق الوطني تاع الجزائر، ورانا نساندو في الفريق الوطني الجزائري تاع العصا تاع l'armée تاعنا، الجيش الوطني الشعبي الجزائري فانيك رانا نساندو فيهم. وان شاء الله بربي الفوز امام مصر والكوت ديفوار تفوز على المروك ان شاء الله بربي. زيمبابوي هدفين، مصر 0 في طول نعرفش نرد على الشوالي، والجزائر الفوز 3-0 ان شاء الله بربي. وتحية الجزائر.